أهلا بيكم أعزائي. خلونا نكمل الرحلة اللي ابتديناها في موضوع جرس إنذار. الحقيقة النهاردة برضو هنتكلم على جرس إنذار من الأجراس المهمة قوي، واللي سببه الحقيقة الإحصائيات عمالة تزيد بشكل كبير لنسب الطلاق بالتحديد. يعني مش عايز أخضكم، بس احنا وصلنا تقريبا إنه بيحصل حالة طلاق كل 6 دقايق. متخيلين الرقم ده ممكن يبقى قد إيه؟ طيب، ده الطلاق المعلن. في نوع تاني من الطلاقات الغير معلنة، اللي هو ممكن الزوج والزوجة عايشين مع بعض عشان استقرار البيت، عشان الأولاد وغيره وغيره وغيره، لكن الحقيقة هم منفصلين عن بعض. طيب، أشهر أشهر مدمر أو أشهر جرس إنذار في الجزئية دي هو الخرس الزوجي أو السكوت الزوجي، اللي هو بمعنى تاني إن الزوجين مفيش بينهم كلام. الكلام السلبي، أنا مش عايز أتكلم معاكي وإنتي مش عايزة تتكلمي معايا. مفيش لغة حوار، يعني بالعافية بنرد على بعض كده على قد السؤال، لكن مفيش بينا الحوار الدائم. مفيش بينا بقى الكلام اللي كان موجود أيام الخطوبة والحب والمشاعر الجميلة اللي كانت موجودة دي. طيب، يا ترى إيه أسباب الخرس الزوجي؟ خلونا كده نتكلم عن الأسباب والعلاج بشكل سريع. اول حاجه زي ما قلنا مفيش لغه حوار. ليه؟ احنا الاتنين بنخاف من بعض، كأن كل واحد مننا كده حاطط سكينه ورا ظهره للتاني، ويعني مستنيين نتكلم عشان نقد الاخر. دايما انا شايف مساوئ الزوجه والزوجه شايفه مساوئ الزوج، فما بنتكلمش مع بعض غير في النقد او اللوم. انا لو كنت عملت، او انت لو كنت عملتي، لو كنت سمعت رايي، لو كنت سمعتي رايي، وهكذا. طبيعي محدش بيحب يتكلم مع حد بيلومه وبينتقده بشكل كبير. فدي نقطة مهمة جدا. السبب التاني طبعا المشاكل الاقتصادية وغلاء الأسعار وغيره وغيره. وهنا في علاقة عكسية الحقيقة بين الحالة الاقتصادية والطلاق العاطفي. فكل ما الحالة الاقتصادية قلت، كل ما الطلاق العاطفي بيزيد، والعكس صحيح. فدي نقطة مهمة محتاجة إن احنا نبقى كزوج وزوجة بنشارك بعض على أعباء الحياة. احنا بنشيل مع بعض، مش كل واحد ليه دور منفصل عن التاني وملناش علاقة ببعض. مهم قوي، حياتنا هي حياة شركة. حاجة مهمة تانية، البيئة أصلا اللي بينشأ فيها الزوجين من الأصل. أنا كزوج وزوجة اتربينا في بيئة شفنا بابا وماما ما بيكلموش بعض، فبالتالي احنا كمان ما تعودناش نكلم بعض، ما تعودناش ان احنا نمتدح بعض. سبب رقم 4 هو عدم وجود مشاركة للاهتمامات. مفيش اهتمامات مشتركة بينا، مفيش لغة مشتركة تجمعنا نقدر نتكلم فيها. مثلا هو بيحب الكورة، هي بتحب الطبيخ، يجوا يتكلموا، هو بالنسبة له الطبيخ ده كلام فارغ، وهي بالنسبة لها الكورة كلام فارغ. فبالتالي أحسن ما نتكلمش، لأن كل ما نتكلم هنتخانق مع بعض. طبعا من ضمن الأسباب برضو البخل العاطفي، سواء كان الزوج أو الزوجة ما عندناش مشاعر نقولها، ويعني بنحتفظ بالمشاعر قوي. رقم 6 الحقيقة، وده من أهم وأشهر الأسباب، الموبايل. الموبايل والسوشيال ميديا. تلاقي الأزواج والأبناء قاعدين مع بعض، لكن كل واحد منهم ماسك الموبايل بتاعه، ماسك التابلت، وعايش في عالم تاني، ما يعرفش الآخر موجود فين. يمكن دي أشهر أسباب الخرس الزوجي اللي بنعانيها دايما في بيوتنا. طب نعالج إزاي؟ تعالوا نبتدي من الأصل. أولا، في تربية ولادنا، من فضلكم لازم يبقى في جلسة حوار مشتركة بين بابا وماما والولاد يوميا، عشان يتعودوا بكرة وبعده لما يكبروا يبقوا أزواج وزوجات، يبقى في بينهم لغة حوار مشتركة، يتعودوا يتكلموا. ومن فضلكم هنا المقصود بيه الكلام الإيجابي. نشوف إيه الإيجابيات اللي حصلت في يومنا، إيه الإيجابيات اللي موجودة فينا، إيه النعم اللي ربنا اداها لنا النهاردة، ودي طبعا لا حصر لها. فدي نقطة مهمة. رقم 2، من فضلكم كفاية بقى مشاكل، كفاية الخلافات اللي بينا. تعالوا ندور على المشترك بينا. ازاي نتكلم، ازاي نعترض، ازاي نعبر لبعض عن ايه اللي مضايقنا من غير ما نتخانق. يعني نوجد لغة حوار مشتركة. فضلكم مهم قوي لما نبقى بنتعامل في مشكلة، دور على الأسباب مش النتائج. بلاش نتيجة، بلاش ان احنا نضيع وقتنا كله في اصلي هي دايما بتزعق. طب هي بتزعق ليه؟ عشان حضرتك هي بتقول لك حاجة واتنين وتلاتة، او مرة واتنين وتلاتة، وانت مثلا بتتفرج على الماتش فمش مركز. هي نكدية. طب يا ترى هي نكدية، حضرتك قمت بأي دور ان انت تديها بهجة وسعادة، ان انت تشوف ايه اللي مضايقها
وتشاركها ده وتساعدها في الحل. بلاش نتعامل مع النتائج، ادخل على الأسباب على طول. مهم قوي المواجهة والمصارحة. مهم نعترف ان احنا مشاعرنا قلت. مهم نعترف ان احنا وقعنا في مشكلة الخرس الزوجي ومحتاجين لها حل. طب لما نعترف ده، من فضلكم اقبلوا بعض على عيوبكم، وشوفوا ازاي نطور ولو كل اسبوع مثلا خطوة صغيرة، نقطة صغيرة نقدر نمشيها تقربنا لبعض. طب بيساعدنا في ده الحل اللي جاي، وهو استرجاع الذكريات الجميلة. تدريب بنصح بيه دايما الأزواج والزوجات، من فضلكم خلوا ليكوا كده كل يوم يبقى فيه 10 دقايق قبل النوم. العشر دقايق دول 5 دقايق للزوج، استرجع الذكريات الجميلة اللي حصلت بينك وبين زوجتك. الزوجة 5 دقايق تسترجع الذكريات الجميلة اللي حصلت بينها وبين زوجها، من غير ما نقول لكن، بس لو، يعني بصي يا حبيبتي انت رائعة قوي بس لو بطلتي. لا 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 لا، الغي دي خالص. لانه لو قلنا بس ولو ولكن احنا بنكنسل اللي قبل، والمخ بيحتفظ باللي بعد لكن. فيبقى خلي دايما لينا ال10 دقايق دول بيفرقوا قوي. بيبدأوا يوجدوا روح إيجابية، بيوجدوا مشاعر جميلة بيننا وبين بعض. وآخر حل هنتكلم فيه، من فضلكم افهموا بعض. يا ترى النهاردة لو سألت حضرتك كزوج، انت عارف مراتك بتحب ايه؟ عارف ايه الأكلة المفضلة، اللون المفضل، ايه أكتر هدية بتفرحها، ايه أكتر موقف فرحها، ايه أجمل موهبة وأجمل صفة فيها؟ طيب يا ترى يا زوجة حضرتك عارفة الصفات دي في جوزك ولا لأ؟ خلونا نفهم بعض. خلونا دايما ندور على المشترك. الحاجة اللي بندور عليها بنشوف منها كتير. فلو دورنا على الاختلافات هنلاقي منها كتير قوي، وكمان لو دورنا على المشترك هنلاقي منه كتير. خلونا نبتدي نخلق حوار إيجابي بيننا وبين بعض، ندور على أرضية مشتركة، نعيد تاني الحوار ونبني عليها أرض جميلة. الأرض دي تبقى هي البيت اللي هنبتدي فيه حالة من حالات الطلاقة الجميلة اللغوية والشعورية ما بين كل زوجين. أتمنى نبدأ نطبق ال10 دقايق، وإلى اللقاء في جرس إنذار جديد.